الحسد هو أن تتمنى زوال النعمة عمن أنعم عليه بها. هذا الحسد. ترى نعمة أنعم ربنا سبحانه بها على إنسان فتحسده. ما تحسده، تتمنى أن لا تكون عنده تلك النعمة، تتمنى زوالها عنه. هذا حرام، هذا من الكبائر، وهذا مشكل عندك عظيم جدا. لأن ما معنى حسدك له؟ معناه أنك تعترض على الله الذي أنعم بتلك النعمة عليه. هذا معناه. هذا أعطاه الله النعمة الفلانية، أنت حسته. ما معنى حسته؟ يعني أبغضت وجود تلك النعمة عنده، تمنيت له أن زالت عنه، ولا لا؟ على من تعترض؟ على الله الذي قضى بتلك النعمة له. تعترض على الله، تفهم ما تفعل؟ تعترض على الله، خطيرة هذه. فالحسد حرام، وهو من أدواء القلوب التي نسأل ربنا سبحانه الشفاء منها. ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا حسد إلا في اثنتين. معناه لا يمكن أن يحمل على هذا الحسد المحرم، لكنه على حسد من نوع آخر، وهو المسمى الغبطة. ما الغبطة؟ هو أن تتمنى، ترى عند أخيك نعمة فتتمنى لنفسك مثلها من غير أن تزول عن أخيك. هذا جائز ولا لا؟ طيب، ولكن شو الناس يعني ما أحب أن أقول أشياء، يعني الله يهديهم الناس. النعمة التي يغبط أخاه فيها راجعة في الغالب إلى نعم الدنيا. خرج من المسجد، ركب في سيارته التعبانة، فرأى أخاه الذي صلى بجانبه ركب في مرسيدس أو في، ما حسده لأنه هذا رجل من الصالحين، ولكن تمنى تلك النعمة. رأى بيتا جميل، رأى مالا، هذه النعمة التي تتمنى. طيب، رآه ينفق، عنده في جيبه ما عنده في جيبه، أدخل يده وأخرج. لماذا لا تتمنى هذه النعمة؟ وهذه هي النعمة التي ينبغي أن تغبطه فيها، هي هذه. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ولن يقول وليتنافس المتنافسون في ذلك، هذا تقديم وتأخير، ترتيب الكلام. وليتنافس المتنافسون في ذلك، فعل وفاعل ومتعلقات، هذا ترتيب الكلام. وليتنافس المتنافسون في ذلك. لكن ربنا قدم ما حقه التأخير وأخر ما حقه التقديم. قال وفي ذلك الذي هو مفروض أن يكون في الأخير قدمه، وأخر ما حقه التقديم. فليتنافس. لماذا أنت الآن وأنا معك لا نفهم هذا إلا بتعليم، لكن العربي إذا سمع هذا فهم لماذا هذا التقديم والتأخير. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون، معناها عند الرجل العربي يعني لا يتنافس المتنافسون إلا بذلك. لو قال ربنا وليتنافس المتنافسون في ذلك، العربي يفهم أنه يتنافسون في ذلك، يتنافسون في هذا ويتنافسون في ذلك. لكن لما قدم ما حقه التأخير وأخر ما حقه التقديم، يفهم العربي أنه إذا طلب التنافس فليكن في هذا مما هو راجع إلى شأن الآخرة. لا حسد إلا في اثنتين، ما هما؟ كلتاهما خصلتان راجعتان إلى عمل الآخرة. رجل، ويجوز رجلين ويجوز رجلان، آتاه الله مالا فتح الله عليه ووسع عليه في الرزق، فسلطه على هلاكته في الحق. أهلك ذلك المال، أهلكه. ما معنى أهلكه؟ هو لم يقل أنفقه، قال سلط. شو كلمة سلط؟ التسليط، يعني تسلطه على ذلك المال، استعلى على ذلك المال فأهلكه. أهلكه تؤذن أنه لم يبقي منه شيئا، لأنه لو قال أنفقه قد يكون أنفق أكثره، لكن أهلكه أبقى منه شيئا. هذا يحسد. هذا تريد الحسد، يلا اصنع مثله.
تسلط على مالك أهلكه بالحق في الحق، سلطه على هلكته في الحق فيما يرضي ربه، يصل فيه رحمه ويعرف لله فيه حقه، خلافا احترازا ممن سلطه على هلكته في غير الحق، في التدبير، فيما لا يرضي الله سبحانه. هذا يحسد يغبط. هذا الأول. الثاني: ورجل آتاه الله الحكمة، أي العلم. عندك حكمة يعني شي واحد عنده العلم، سمعت العلم أنا صرنا مفسرين. طيب، ورجل آتاه الله الحكمة، حكمة العلم، فهو يقضي بها إذا كان قاضيا، ويقضي بها إذا كان مستفتى يجيء من يستفتي فهو يقضي بها ويعلمها. شوف، عندما يقول صلى الله عليه وسلم رجل آتاه الله الحكمة، هذا الكمال العلمي، آتاه الله العلم فهو كامل من جهة العلم، ويقضي بها ويعلمها، هذا الكمال العملي، فهو جمع العلم إلى العمل.